إن الحمد لله حمداً كثيراً طيباً مباركاً فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميع آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ذلك لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بعمارة المساجد واستيحاء رسالتها، ذلك لأن الله عز وجل يقول: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. أيها الإخوة المؤمنون، المساجد في الإسلام دار العبادة ومكان الصلاة، والمساجد في الإسلام هي الملتقى اليومي للمسلمين. المساجد في الإسلام من أكبر شعائر الله عز وجل ودعائم دينه، فالمساجد لها منزلة عظيمة في الإسلام. هذه المساجد قد اشتقت من كلمة السجود، معناها الخضوع الكامل والخشوع الشامل، وأقرب ما يكون العبد من الله سبحانه وتعالى وهو ساجد. فالمساجد جامع للعبادات وجامعة للعلوم، فالمساجد هي جامعة شعبية عامة مفتوحة الأبواب كل حين وآن، في الشتاء وفي الصيف وفي الخريف وفي الربيع. وهذه المساجد لا يعمرها إلا المؤمنون الخالصون، ذلك لأن الله عز وجل يقول: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أيها الإخوة المؤمنون، أول بيت على وجه الأرض هو الكعبة المقدسة. هذه الكعبة المقدسة جعلها الله سبحانه وتعالى مباركا وهدى للناس. هذه الكعبة المقدسة جعلها الله سبحانه وتعالى قياما للناس، وقد بنى هذه الكعبة أول مرة الملائكة، ثم سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام، وقد رفع قواعدها سيدنا إبراهيم وإسماعيل عليهما الصلاة والسلام. فجميع المساجد في طول الدنيا وعرضها كلها تنتمي إلى الكعبة المقدسة. وإن هذه المساجد إنها الغذاء الروحي للمسلمين، فإذا حرمت المجتمعات الإنسانية هذا الغذاء أصبحت مظلمة تتراكم عليها الظلمات. هذه المساجد قد رفع الله عز وجل شأنها في القرآن الكريم فقال: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقد أشار النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى الاهتمام بالجماعة في المساجد فقال: صلاة الرجل مع الجماعة تضاعف على صلاته في بيته 25 درجة. أيها الإخوة المؤمنون، إن ارتباط المسلمين بالمساجد
ليس كالنصارى الذين يزورون الكنائس مرة في الأسبوع. إن ارتباط المسلمين بالمساجد ليس كاليهود وليس كالهندوس وليس كالصابئين وليس كالمجوس الذين جعلوا هذه العبادات طقوسا وتقاليد وعبادات غير شرعية ومكاء وتصدية، بل الارتباط الكامل للمسلمين بهذه المساجد هو مثل الجسد للروح، وكذلك مثل السمك للماء. فهذه المساجد ليست مكان عبادة فحسب، بل إنها مركز الحياة الإسلامية. إن هذه المساجد إنها منطلق الدعوة الإسلامية. إن هذه المساجد هي برلمان للأمة الإسلامية. إن هذا النظام للمساجد إذا كان مستحكما وإذا كان قويا فلا يضر الإسلام كيد الكائدين ومكر الماكرين. وما دامت هذه الأركان الأربعة أي المدارس وكذلك القرآن وكذلك اجتماع الجمعة الأسبوعي وكذلك الحج السنوي، ما دامت هذه الأركان في مجتمعات المسلمين ظل الإسلام صخرة صامدة تتحطم أمامها جميع التحديات والقوات الباطلة. أيها الإخوة المؤمنون، إننا نصلي في المساجد، وقد أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نعمر هذه المساجد وأن نبني هذه المساجد وأن نعيد إلى هذه المساجد حياتها القديمة التي كانت في زمن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. الاهتمام بالصلوات في المساجد والذكر والدعاء وتلاوة القرآن وإقامة الدروس والحلقات القرآنية والدينية في هذه المساجد. وهناك ثلاث رسائل تتلخص في 3 نقاط للمساجد. النقطة الأولى التنظيم، التنسيق وإدارة الأمور تتلخص من هذه المساجد. فمن لم يكن في هذا الأمر هو جدير بأن يخلع ربقة الإنسانية من عنقه تماما. والنقطة الثانية هو الحرية والانطلاق وكذلك الاستقلال، لأن المساجد تعلمنا حرية الرأي وحرية التعبير، فلا نعبد إلا لله ولا نسجد إلا لله ولا نخشع إلا لله. فلا بد أن نكون حرا طليقا في إراداتنا وفي عباداتنا ومعاملاتنا وشؤوننا الإدارية. والنقطة الثالثة وهي الرسالة الأخيرة للمساجد، وهي الأخوة الدينية والمساواة الإسلامية. ففي هذه المساجد تتلاصق الأبدان، وفي هذه المساجد يتلاحق الإخوان، وفي هذه المساجد تتعارف الوجوه، وفي هذه المساجد تتحاب القلوب. ليست هنا أي قائمة، ليست هنا أي لائحة لترتيبات المصلين، فيجتمع الكبير مع الصغير، يجتمع الوزير مع الخفير، يجتمع الغني مع الفقير، كلهم في صف واحد لا فرق ولا ميزة بينهما. وكل من اتسم بهذه الصفات هو كان أقرب إلى الله سبحانه وتعالى، وهو يكون من عمار المسجد وبناء المسجد. ذلك لأن الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.